يقول شاعرنا شو يقول؟ يقول مو كل من يسولف ينسمع رايه، مو كل من يسولف ينسمع رايه، ولا كل من برمها قد هالحكايه، ولا كل من تحزم يوصل الغاية. عمك عمك عمام عمك الريس، عمك الريس، عمك الريس، عمامك عزاوي، عمامك عزاوي نصر، عمامك العزاوي نسل، فيصل وبيها دقه وفسايه، وخوالك راس حربه وبيهم كفاية. ها وانت تدرسته، ها وانت تدرسته، من ذولا وذولا وانت تدرسته، من ذولا وذولا وانت تدرسته. اللي يريد، اللي يريد العلية، ها يا تحرير، اللي يريد العلية مش يروح لابوه، ما لابوه شو اسمه ارهاب، لا يجي يم الرئيس. اللي يريد العلية لازم يتعنى ليها، يعرف دستورها ويعرف معانيها. شوف هنا، هنا اللي يريد العلية لازم يتعنى ليها، يعرف دستورها ويعرف معانيها، بكثر ما اخذ منها كون ينطيها، بكثر ما اخذ منها كون ينطيها. لازم وياها، ها لازم وياها العلية تريد، ها لازم وياها العلية تريد مكاتب، ها لازم وياها العلية تريد مكاتب. كل التحية والتقدير الحبايبنا الحلوين. وهاي الهوسات عنده هوسه بعد شوية همه القوية كلش كلش، حصرا حصرا بالعزاوي راح اطقنها.